معكم لاشمي سعيد. لا تيأس، لا تيأس إذا تعثرت أقدامك وسقطت في حفرة واسعة، فسوف تخرج منها وأنت أكثر تماسكا وقوة، والله مع الصابرين. لا تحزن، لا تحزن يا صديق إذا جاءك سهم قاتل من أقرب الناس إلى قلبك، فسوف تجد من ينزع السهم ويعيد لك الحياة والابتسامة. لا تحاول البحث عن حلم خذلك، ولا تحاول البحث عنه أبدا وأبدا وأبدا. لا تقف كثيرا على الأطلال يا صديق، خاصة إذا كانت الخفافيش قد سكنتها والأشباح عرفت طريقها. وابحث عن صوت عصفور يتسلل وراء الأفق مع ضوء صباح جديد. إذا أغلق الشتاء أبواب بيتك وحصارتك تلك الجليد من كل مكان، فانتظر قدوم الربيع وافتح نوافذك لنسمات الهواء النقي. وانظر بعيد أيها الصديق، فسوف ترى أسراب الطيور وقد عادت تغني وتزقزق، وسوف ترى الشمس وهي تلقي خيوطها الذهبية فوق أغصان الشجر لتصنع لك عمرا جديد وحلما جديد وقلبا جديد. لا تحاول أن تعيد حساب الأمس وما خسرت فيه، فالعمر حين تسقط أوراقه لن تعود مرة أخرى، ولكن مع كل ربيع جديد سوف تنبت أوراقا أخرى. إذا كان الأمس ضاع فبين يديك اليوم، وإذا كان اليوم سوف يجمع أوراقه ويرحل، فلديك الغد يا أخي ويا صديق. لا تحزن ولا تيأس على الأمس فهو لن يعود، ولا تأسف على اليوم فهو راحل، واحلم بشمس مضيئة في غد جميل. ولو أنه حاول أن يرى ما حاوله لأكتشف أن اللون الأسود جميل، ولكن اللون الأبيض أجمل منه وناصع عنه، وأن لون السماء الرمادي يحرك المشاعر والخيال، ولكن لون السماء أصفى في رزقته. فابحث عن الصفاء ولو كان لحظة، وابحث عن الوفاء ولو كان متعبا وشاقا. إليك يا صديق، إليك يا صديق، وإليك يا صديق. تمسك بخيوط الشمس حتى لو كنت بعيد، ولا تترك قلبك ومشاعرك وأيامك لأشياء ضاع زمانها. فيا صديق ويا صديق،